السلام عليكم. لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في حلقة جديدة من سلسلة تعليم مايكروسوفت أوفيس إكسل. في الحلقات اللي فاتت اتعلمنا مع بعض إزاي نصمم نموذج لبرنامج الكاشير زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. وآخر حاجة كنا عملنا يوزر فورم لإضافة الأصناف، إزاي نضيف الصنف وسعر الصنف وصورة الصنف. في حلقة النهاردة هنستكمل مع بعض شرح تصميم البرنامج، وهنبتدي نتعلم مع بعض ازاي نقدر نبحث عن اي صنف وازاي نعدل الاصناف ونحذفها وازاي نظهر صور الاصناف مجرد ان انا ادوس على زر السندوتشات. هنا الصور بتاعتها واسمائها واسعارها تظهر معايا في الفورم دوت. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هو ده موضوع حلقتنا النهارده. بس في البداية يا ريت ما تبخلش علينا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، ويلا بينا نبدأ الشرح على طول. أهلا بكم مرة تانية. في البداية اللي ما تابعش معانا شرح تصميم البرنامج من البداية، أنا هسيب له لينك الشرح في صندوق الوصف للي حابب يتعلم البرمجة وحابب يتعلم إزاي يصمم البرامج. طيب في الحلقة اللي فاتت كنا عملنا مع بعض يوزر فورم 2 دوت لإضافة الأصناف الجديدة، وعرفنا إزاي نضيف صورة وإزاي نضيف البيانات وإزاي نعمل قائمة منسدلة وإزاي نظهر البيانات ديت في الليست بوكس. يعني مجرد ان انا افتح كده اليوزر فورم دوت، البيانات كلها بتظهر معايا زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. لو حبيت اضيف صنف جديد هيتضاف معايا، ولو حبيت اضيف صورة هتتضاف معايا. طيب انا دلوقتي عايز اعمل عملية بحث في اليوزر فورم دوت. عايز بمجرد ان انا ادوس كده على الصنف اللي انا عايزه او اللي انا بحدده بالماوس كده، بياناته كلها تظهر معايا في الجزء اللي فوق دوت، تظهر معايا في التكستات ديت، وصورتها تظهر معايا في الايمج اللي احنا كنا عاملينه هنا دوت. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنيجي هنا هخش على الليست بوكس، هندوس عليه دبل كليك بالشكل دوت، هيفتح معايا في الحدث كليك. طيب هنعمل ايه؟ هنيجي نكتب الكود دوت. بس قبل ما نكتب الكود في خطوة مهمة لازم نعملها الأول. إيه هي؟ هنخش على الشيت المخزن اللي احنا كنا عاملينه اللي فيه البيانات بتاعتنا، وهنستخدم معادلة ماتش عشان يجيب لنا رقم الصف اللي فيه البيانات اللي احنا عايزين نبحث عنها. طيب هنستخدمها ازاي؟ هنيجي هنا مثلا على أي خانتين، هاجي هنا مثلا على الخلية ديت وهقول بيساوي، وهقول هنا ماتش، وهاجي كده احدد الخلية اللي جنبها اللي في العمود L، وهنعمل فاصلة منقوطة، وهاجي كده انا عايز عملية البحث تبقى ايه؟ بالاسم ولا بنوع الصنف ولا بالسعر ولا بكود الصنف؟ احنا عملية البحث بتاعتنا هتبقى بكود الصنف. يبقى اعلم على العمود كله من فوق كده، وبعد كده هعمل فاصلة منقوطة، وبعد كده هدوس زيرو، بعد كده اقفل القوس وادوس انتر. هتظهر معايا بالشكل ده. لو انا جيت كتبت اي رقم هنا كده مثلا كود الصنف مثلا 3، وجيت دوست انتر، هيطلع لي ان رقم الصف رقمه 6. لو جيت هنا على الصف رقم 6 هيطلع لي فعلا الكود رقم 3. هنستغل بقى المعادلة اللي احنا عملناها ديت عشان نجيب رقم الصف. هيجي لنا هنا على رقم الصف، هيجيب لنا بقى البيانات دي كلها بما فيهم صورة الصنف. طيب نيجي بقى نخش على اليوزر فورم بتاعنا وهنبتدي نكتب الكود. هنيجي كده على اليوزر فورم بتاعنا وهنيجي على الليست بوكس، هندوس عليه دبل كليك بالشكل دوت، هيدخلني على الحدث كليك. هنبتدي نكتب الكود دوت. هنقول ايه؟ اول حاجة انا هكتب كود عشان ما يحصلش اخطاء. هنقول هنا on error resume next وادوس انتر. طيب بعد كده هقول له هنا me dot text box 1 dot value هيساوي me dot list box 1 dot column، نفتح القوس وهندوس زيرو ونقفل القوس مرة تانية وندوس انتر. ده كده الكود ده كده معناه ايه؟ لو انا شغلت الفورم بتاعي كده وجيت دوست على اي بيان
مثلا هنا البطاطس عمل ايه؟ جاب لي هنا رقم الكود، كود الصنف اللي انا وقفت عليه. لو جيت دوست هنا على الفول هيجيب لي كود الصنف 1، لو دوست هنا على البيض هيجيب لي كود الصنف هنا 4. طيب نيجي بقى نكمل الكود. انا دلوقتي عايزين بقى نستدعي عملية البحث اللي احنا كنا عملناها في الشيت. هنقول ايه؟ انا عايز دلوقتي لما اجي اكتب هنا اي رقم لكود الصنف، كتبت مثلا هنا 2، يجيب لي رقم الصنف. طيب بس انا مش عايز اجي اكتبه هنا يدوي كده في الشيت، لا انا عايز اكتب الرقم ده هنا في الخلية دي من خلال اليوزر فورم نفسه. طب هنعملها ازاي؟ هنقول هنا البيانات عندي موجودة فين؟ موجودة في شيت المخزن اللي هو في الكود البرمجي اسمه شيت 1. طيب يبقى هاجي هنا هقول له شيت 1 دوت رينج، نفتح القوس علامتين تنصيص. انا الرينج بتاعي ايه؟ انا هحط الرقم هنا في L1 الخلية L1. طيب يبقى هاجي هنا هنقول له L1، نعمل علامتين تنصيص ونقفل القوس وهنقول دوت فاليو هيساوي ايه؟ هنقول هنا مي دوت تكست بوكس 1 دوت تكست. مش انا بكتب كود الصنف في تكست بوكس 1. طب لو جيت كده شغلت الفورم، لو انا جيت هنا مثلا دوست هنا على اي حاجة كتب لي هنا بصورة تلقائية رقم 4، ولو دوست هنا كتب لي بصورة تلقائية رقم 2. كده اصبحت انا دلوقتي ما بخشش اكتب في الشيت، لا انا لما بمجرد ان انا ادوس على الصنف اللي انا عايزه هو بيتكتب لي هنا، وبالتالي رقم الصف بتاعه بيظهر لي هنا. هاخد بقى انا رقم الصف دوت عشان اشوف الصف ده واجيب بياناته كلها يظهرها لي في الجزء اللي فوق دوت. طيب هنعمل الكلام ده ازاي؟ هنيجي كده نخش على الليست بوكس مرة تانية ونبتدي نكتب بقية الكود. هنعمل ايه؟ هنعمل متغيرين. اول متغير هنعمل هنا ديم، هسميه مثلا LSS as integer، والمتغير التاني هيبقى للصورة هنقول مثلا بيكتشر او هسميها بايك as string بالشكل ده، وهبتدي اعرف له المتغيرات دي عبارة عن ايه. هنبتدي بأول متغير هنقول له ال LSS بتساوي أنا عايز رقم الصف، رقم الصف في الشيت اللي هي هتبقى الخلية إيه؟ الخلية M1. طيب يبقى هاجي هنا هقول له أن استدعي لي الخلية M1 موجودة في شيت 1 دوت رينج، نفتح القوس علامتين تنصيص وهقول له هنا M1، نقفل علامتين التنصيص والقوس وهنقول له دوت فاليو وادوس انتر. طيب هو كده جاب لي رقم الصف، عايز بقى استدعي البيانات كلها اللي في الصف دوت. هنستدعيها ازاي؟ هنيجي هنا نبص على اليوزر فورم بتاعنا، هنلاقي هنا احنا دلوقتي كود الصنف بيظهر على طول بصورة تلقائية. طب أنا اسم الصنف هنا موجود فين؟ في تكست بوكس 2. طب ونوع الصنف في كومبو بوكس 1. طب وسعر الصنف في تكست بوكس 3. طيب يبقى هاجي هنا هنقول له مي دوت تكست بوكس 2 دوت تكست هيساوي ايه؟ هيستدعي البيانات منين؟ من شيت 1. يبقى نقول شيت 1 دوت سيلز ونفتح القوس ونحط المتغير بتاعنا اللي هو LSS ونعمل كوما. انا عندي تكست بوكس دوت اللي هو اسم الصنف موجود في شيت 1 فين؟ لو جينا بصينا عليه كده هنلاقي فيه العمود التاني. طيب احنا دلوقتي ممكن نحط رقم العمود او اسم العمود. لو حطينا رقم العمود هيبقى العمود التاني، ولو حطينا اسم العمود هيبقى العمود بي. طيب تعال نشوف هنكتبها ازاي. انا ممكن هنا احط رقم العمود على طول 2 كده، او ان انا لو هحط اسم العمود يبقى هنا هحطها بين علامتين تنصيص بالشكل دوت. طيب خلينا نحطها كده برقم العمود، هنقول 2 وبعد كده نقفل القوس، بعد كده اقول دوت فاليو وادوس انتر. طيب بعد كده اخش على نوع الصنف، هناخد الكود ده كده كله كوبي وهنكرره مرة تانية بيست،
وهاجي كده بدل تكست بوكس 2 ديت هتبقى ايه؟ هتبقى كومبو بوكس 1، وهنا هتبقى العمود رقم 3. طيب ونكررها مرة تانية، ديت هتبقى تكست بوكس 3، وهنا العمود رقم 4. طيب لو رحت جربت الكود على كده، جينا عملنا تشغيل للفورم كده، لو جيت وقفت على اي بيان كده هنلاقي البيانات كلها ظهرت زي ما انتوا شايفين بالشكل ده. يبقى احنا كده عملنا عملية بحث للبيانات، بمجرد ان انا احدد الصنف اللي انا عايزه بياناته كلها بتظهر هنا. فاضل معايا ان انا اظهر الصورة. طيب هنظهر الصورة ازاي؟ هنيجي هنا هنكمل بقى بقية الكود. احنا كنا عاملين متغير تاني ومسميينه بايك، هنبتدي نعرفها. هنقول هنا البايك هيساوي ايه؟ برضه هيستدعي لي البيانات من شيت 1، يبقى نقول هنا شيت 1 دوت سيلز، وافتح القوس وهحط المتغير بتاعي اللي هو LSS وهعمل كوما. طيب احنا حاطين الامتداد بتاع الصورة في أنهي عمود؟ في العمود E. طيب يبقى هنحدد العمود E في الكود بتاعنا، يبقى هنقول له هنا هنحط كده بين علامتين التنصيص وهنقول E. بعد كده هنقفل القوس وهنقول دوت فاليو وادوس انتر. كده انا حددت له العمود اللي فيه امتداد الصور بتاعتي. طيب عايزه بقى يحمل الصور ديت، هيحملها ازاي؟ هنقول هنا مي دوت image 1 دوت picture هيساوي ايه؟ هنقول هنا load picture، ونفتح القوس وهنحط المتغير بتاعنا اللي هو البايك ونقفل القوس وندوس انتر. طيب هو كده حمل الصورة، عايزين نظهرها بقى، يبقى هنقول هنا مي دوت image 1 دوت visible بيساوي true وندوس انتر. طيب تعالى نروح نجرب كده ونشوف. لو شغلت الفورم بالشكل دوت وجيت دوست على اي بيان، ادي الفلافل صورتها ظهرت، ولو دوست هنا على البطاطس، ولو دوست هنا على الفول، ادي كده قدرنا نعمل عملية بحث بطريقة جميلة جدا. بمجرد ان انا احدد بس الصنف بياناته كلها بتظهر زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت. طيب انا دلوقتي خلاص عملت عملية البحث، عايزين بقى نعدل على البيانات ديت. جيت مثلا ايه حطيت السعر غلط او السعر اتغير، عايز اغيره، او عايز مثلا اضيف مثلا اي بيان تاني في اسم الصنف او اغير الصورة. طب هنعمل الكلام ده ازاي؟ من خلال زر تعديل البيانات دوت. طب هنعمل ايه بقى؟ هنيجي كده على زر تعديل البيانات وهندوس عليه دبل كليك بالشكل دوت، دخلني برضو على الحدث كليك. طيب نعمل ايه؟ هنبتدي نعمل حلقة تكرارية. هنقول هنا مثلا فور، هنقول edit هيساوي البيانات عندي بتبتدي من الصف رقم كام؟ بتبتدي من الصف الرابع. طب وهبتدي بقى اشوف انا محتاج كام صف في البيان بتاعي. هنقول له مثلا بتبتدي من الصف الرابع حتى 2، ونبتدي بقى احط اي ارقام انت عايزها. هنحط مثلا 1000 صف او 10000 صف. تمام. بعد كده هدوس انتر. بعد كده هبتدي اديله شرط، هقول هنا if لو البيانات اللي في شيت 1 دوت سيلز، نفتح القوس ونحط المتغير بتاعنا اللي هو edit ونعمل كوما. العمود الأولاني، لو البيانات اللي في شيت 1 في العمود الأولاني بتساوي مي دوت تكست بوكس 1 دوت تكست زن، واروح جاي دايس انتر. لو هما بيساوي بعض ايه اللي يحصل؟ خلاص هتبتدي تعدل لي البيانات اللي انا هحددها في الاكواد بعد كده. طيب لو البيانات ما بتساويش بعض ايه اللي يحصل؟ هنقول هنا else ودوس انتر، واقول هنا cancel بيساوي true، وما انساش اقفل الشرط بتاعي end if بالشكل ده.
طيب انا دلوقتي عايز اعدل البيانات بقى. احنا هنا قلنا له ايه؟ لو البيانات اللي في شيت 1 في العمود الاولاني بتساوي اللي هيتكتب فيه تكست بوكس 1 زين ايه اللي يحصل؟ قلنا ايه؟ خلاص مش هيعمل حاجه وهيبتدي يعدل لنا البيانات. طيب هنعمل ايه الاول؟ هنقول هنا exit for، بعد كده هقفل الشرط بتاعي، هنقول end if، بعد كده نقفل الحلقه التكراريه بتاعتنا، هنقول next edit، ندوس انتر. طيب طريقة تعديل البيانات نفسها هتبقى ازاي؟ هنقول هنا هتعدل البيانات اللي في شيت 1 دوت سيلز، نفتح القوس وهنحط المتغير بتاعنا edit ونعمل كوما العمود الأولاني ونقفل القوس وهنقول هنا بيساوي مي دوت تكست بوكس 1 دوت تكست وادوس انتر، واجي اخد الكود ده كده كوبي واكرره مرة تانية للعمود التاني اللي فيه اسم الصنف. اسم الصنف هنا في تكست بوكس 2 وهنيجي نكرره مرة تانية، هيبقى العمود التالت اللي فيه نوع الصنف، ونوع الصنف هنا في كومبو بوكس 1 يبقى دوت كومبو بوكس 1، وهاجي اكررها مرة تانية، هيبقى سعر الصنف موجود في العمود الرابع وهنا في تكست بوكس 3. طيب انا كده عدلت البيانات. طب لو عايز اعدل بقى على الصورة نفسها هنعمل ايه؟ هنيجي هنا نخش على كود الاضافة ونيجي ناخد الكود ده كده كله كوبي وهنمسح منه الحاجات اللي احنا مش عايزينها. هنيجي نخش على تعديل البيانات وهنيجي نعمل كده بيست وهنشوف احنا عايزين ايه من الكود دوت وايه اللي مش عايزينه. اول حاجة هنا النيم بايك دي هنحتاجها بيساوي مي دوت تكست بوكس 1 دوت تكست. طيب بعد كده هنا الشرط دوت انا مش عايزه هنمسحه، وهنا ال LCD هنمسحها برضو. طيب بعد كده هنيجي هنا السيف بيكتشر، هنا image 1 دوت بيكتشر وفي الامتداد بتاع الصورة. فاكرين لما عملنا الامتداد بتاع الصورة بتاعتنا وحطينا فيه الصورة وكنا مسميين الملف بتاعنا فود في بارتيشن دي. بأكد تاني اللي ما شافش الحلقات اللي فاتوا انا هسيب له لينك الشرح في صندوق الوصف عشان يعرف احنا عملنا الكلام ده ازاي. طيب بعد كده هنا هنيجي كده على اخر واحدة ديت شيت 1 دوت سيلز، هنا بدل الاد هنخلي المتغير بتاعنا اللي هو edit، يبقى هنكتب هنا edit دي اللي هنعدلها بس، وهنا العمود الخامس وبقية الكود زي ما هو مش هيتغير فيه حاجة. طيب انا عايزه بعد ما يعدل لي البيانات يمسح لي البيانات من الشاشة الرئيسية بتاعتي. طب هيمسحها ازاي؟ هنيجي هنا ناخد الجزء الاولاني ده كده كوبي ونروح نكرره هنا كده بيست، بس هنزود عليه هنقول يساوي فراغ علامتين تنصيص. هناخد الجزء الصنف التاني دوت كده كوبي ونروح نحطه هنا كده بيست وهنقول بيساوي فراغ، بعد كده نوع الصنف هناخده كوبي ونحطه هنا كده بيست وهنقول بيساوي فراغ، وبعد كده هنقول كده ناخد دي كده كوبي ونعمل بيست وهنقول بيساوي فراغ بالشكل دوت. طيب عايزين برضو نعمل فراغ للصورة بتاعتنا بعد ما نعدلها، يبقى هنعملها ازاي ديت؟ هنقول هنا مي دوت image 1 دوت بيكتشر بيساوي هنقول هنا لود بيكتشر، نفتح القوس وهنكتب كلمة none ونقفل القوس مرة تانية وندوس انتر. طيب انا دلوقتي بعد ما خلصت الكود بتاع تعديل البيانات عايز اعمل رسالة لتأكيد تعديل البيانات. طب هنعملها ازاي وهنكتبها فين؟ هنيجي نكتبها فوق هنا كده بعد النكست edit ديت، هندوس انتر كده وهنبتدي نكتب الكود ده. هنعمل متغير تاني هنقول dim هسميه مثلا message وهنقول as
VB مسج بوكس ريسولت وادوس انتر. طيب وابتدي اعرف له المسج ده عبارة عن ايه. هنقول هنا المسج هيساوي ايه. هنقول هنا مسج بوكس وافتح القوس واعمل علامتين تنصيص عشان احطه فيه البيان اللي انا عايزه. بعد كده هعمل كوما وهتبقى نوعها VB yes no. بعد كده هقول زائد VB question. بعد كده هعمل كوما واعمل علامتين تنصيص مرة تانية عشان احط التايتل بتاعي. وبعد كده هقفل القوس وادوس انتر واجي احط محتوى الرسالة هنا. هنقول مثلا هنا هل تريد بالفعل تعديل البيانات. وهنا محتوى تاني هنكتب هنا كلمة مثلا تنبيه. وبعد كده هبتدي اديله شرط. هنقول هنا if مسج المتغير اللي انا عملته بيساوي VBS then وادوس انتر. اللي يحصل يعدل لي بقى البيانات دي. يعني هيطلع لي رسالة في البداية هيقول لي هل تريد بالفعل تعديل البيانات. لو قلت له نو مش هيعدل البيانات، ولو قلت له يس هيروح جاي معدل البيانات طبقا للاكواد اللي احنا كتبناها تحت ديت. طيب تعالى نروح نجرب كده ونشوف. لو شغلنا الفورم بالشكل دوت وجيت هنا مثلا على البطاطس ادي البيانات ظهرت. عايز اعدل سعر الصنف هنا اخليه مثلا 15 وادوس هنا تعديل البيانات. طلع لي رسالة اهو هل تريد بالفعل تعديل البيانات. لو قلت له نو مش هيعدل البيان. طيب لو قلت له يس هنلاقي البيانات زي ما انتم شايفين ما تعدلتش برضو عشان في كده هنا خطأ. تعال نشوف هي ما تعدلتش ليه. طيب بصوا يا جماعة هو الكود اللي احنا كتبناه دوت الكود مظبوط وما فيهوش اي مشاكل، لكن في تعارض بين الكود اللي احنا كاتبينه والكود الخاص بالضغط على الليست بوكس. طيب عشان نحل المشكلة ديت هنعمل ايه. هنزود حاجة بسيطة جدا في اليوزر فورم بتاعنا. طب ايه هي الحاجة اللي هنزودها. انا قاصد اوريكم المشكلة ديت لان انت ممكن واحد يجي يكتب اي كود تعديل هي ممكن تشتغل معاك عادي ما يحصلش معاك الخطأ اللي ظهر معايا دلوقتي والبيانات ما بتتعدلش. يعني انت ممكن تعمل نفس الكود وتلاقيه اشتغل عندك. طيب لو فرضنا ان حصل معاك نفس المشكلة والكود ما تعدلش يبقى كده في تعارض بين الكود اللي هو الخاص بالليست بوكس اللي احنا عاملينه هنا دوت وكود التعديل. طيب عشان نحل المشكلة ديت هنعمل ايه. هنيجي كده على اليوزر فورم نفسه هندوس دبل كليك عليه وهاجي هنا في بداية الأكواد خالص هنطلع فوق كده بالمسطرة ديت فوق خالص كده في البداية خالص في الأول. أول حاجة في الأكواد في أول سطر هنعمل إيه؟ هنعمل متغير دم هسميه مثلا كي مثلا. هنقول as بولين وادوس انتر. طيب دي أول خطوة. طيب تاني خطوة هنعمل ايه. هاجي هنا على كود التعديل هنخش كده على زر التعديل البيانات وهاجي هنا بعد رسالة التأكيد ديت هنقول له الكي كي بيساوي ترو وادوس انتر. وهاجي في الاخر خالص قبل الإلس ديت هنقول الكي كي بتساوي فولس وادوس انتر. طيب بعد كده هعمل ايه. هاجي على الليست بوكس نفسه هندوس عليه دبل كليك كده وهاجي في البداية خالص في بداية الكود هنقول ايه. هنقول هنديله شرط هنقول له if الكي كي بتساوي true then exit sub وادوس انتر. طيب تعالوا نروح نجرب كده تاني ونشوف. ادي اليوزر فورم بتاعنا وادي البيانات اللي موجودة في الشيت. لو جيت مثلا هنا على البطاطس عايز اغير السعر مثلا اخليه 15 وادوس هنا تعديل بيانات
وادوس يس، هنلاقي البيان اتعدل اهو في الشيت واتعدل في الليست بوكس زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. طب عايز مثلا اغير الفول هنا، اخليه مثلا ب 300 وادوس هنا تعديل بيانات وادوس يس، هنلاقي البيان اتعدل زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. عايز اعدله تاني، نرجعه تاني 10 وندوس تعديل بيانات، اتعدل معانا زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. يبقى احنا كده قدرنا نتغلب على مشكلة انا قاصد ان انا اوريها لكم عشان ممكن تظهر عندكم. طيب لو عايزين بقى نعدل الصورة نفسها، يعني مثلا ايه، بس في حاجة دلوقتي، انا لما جيت عدلت البيانات احنا كنا عاملين هنا كود تلقائي للأصناف، انا عايز لما اعدل الكود ده يشتغل برضو. طيب احنا كنا عاملين التسلسل التلقائي ده ازاي؟ في يوزر فورم نفسه، هندوس هنا على اليوزر فورم وهنيجي ناخد الكود بتاع التسلسل التلقائي ده كده، هناخده كوبي ونروح نحطه في تعديل البيانات في الاخر خالص. هنا نعمل بيست للكود بالشكل ده، بحيث ان احنا لما نيجي نعدل اي بيان هنخلي مثلا البطاطس دي 12 وندوس تعديل بيانات، نقول يس، البيانات بتتعدل وكود الصنف اللي عليه الدور بيظهر معايا اهو عشان لو حبيت اضيف صنف تاني. طيب تعالى كده نضيف صنف تاني، هنقول مثلا هنا بيتزا، ونوع الصنف هنا هنقول مثلا سندوتشات او بيتزا، وهنقول سعرها مثلا 75، ونيجي على صورة الصنف نيجي نشوف الصور، احنا شايلين الصور فين. هاجي مثلا اختار الصورة دي كده وادوس اوكي. انا مثلا غلطت وحطيت الصورة دي بدل ما احط صورة البيتزا، وبعد كده دوست اضافة الصنف، كده الصنف اتضاف معايا زي ما انتم شايفين بالشكل ده. لو دوست عليها هنلاقيها ظهرت معايا بالشكل ده. طب انا دلوقتي عايز اعدل الصورة، طب يبقى هنيجي كده هندوس على الصورة وابتدي احدد له الصورة الجديدة اللي انا عايز احطها. هنلاقي صورة البيتزا اهيت وادوس اوبن، فتح لي صورة البيتزا. بعد كده هدوس هنا تعديل بيان وهندوس يس. طب لو جيت بحثت عنها مرة تانية هنلاقي صورة البيتزا اتحطت زي ما انتوا شايفين واتعدلت زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت. طيب احنا دلوقتي اتعلمنا ازاي نبحث عن البيان وازاي نعدل البيان. هنخش بقى بعد كده على حذف البيان، هندوس على زر حذف البيان دبل كليك، وبعد كده هنخش نكتب الكود دوت. هنقول ايه بقى؟ هنقول هنا on error resume next، او بلاش الكود دوت عشان لو في اي اخطاء الاخطاء تظهر معاكم. الكود ده بيمنع ان الاخطاء تظهر، فانا بلاش احطه لكم دلوقتي، بحيث ان انتوا لو انتوا بتكتبوا الاكواد لو في خطأ ظهر معاكم يطلع لك رسالة ان في خطأ ويحولك على الخطأ على طول. طيب هعمل ايه؟ هاجي هنا اعمل متغير، هنقول مثلا ديم، اسميه مثلا بي، هنقول as integer. طيب عايز اعرف له البي دوت، البي عبارة عن ايه؟ هنقول البي بيساوي البيانات اللي موجودة في شيت 1 دوت رينج. انا عايز معادلة ماتش اللي هي موجودة في انهي خلية؟ في الخلية M1، يبقى هنقول الرينج بتاعنا M1 ونقفل علامتين التنصيص ونقفل القوس، هنقول دوت فاليو وندوس انتر. كده احنا عرفنا البي. طيب عايز بقى امسح البيانات اللي هتظهر لي في الصف ده كله. طيب بس قبل ما امسح البيانات عايزه برضو يطلع لي رسالة تأكيد زي ما عملنا في كود التعديل دوت. يعني كنا عملنا هنا رسالة تأكيد لتعديل البيانات، هنيجي ناخدها كده كلها كوبي ونروح نحطها هنا في حذف البيانات، هنحطها هنا كده بيست. بس هنغير طبعا ايه في الرسالة، هنقول هنا هل تريد بالفعل بدل تعديل، هنقول هنا حذف البيانات. بعد كده هنقول هنا عايزين بقى لو قلنا له يس
اللي يحصل هنقول هنا sheet 1 دوت روز، نفتح القوس ونحط المتغير بتاعنا اللي هو البي ونقفل القوس. بعد كده هقول له دوت ديليت وادوس انتر. طيب بعد ما يحذف لي البيان، هو هيحذفه من الشيت، طب انا عايز احذفه برضو من اليوزر فورم بتاعنا، يبقى هنعمل ايه؟ هاجي هنا على كود تعديل البيانات وهاخد الجزء الاخير ده كده، هناخده كوبي ونروح نحطه في الحذف البيانات في الاخر هنا كده بالشكل دوت. طيب بعد كده هقول له طب الكلام ده لو انا قلت له يس، يعني لو طلع لي رساله التاكيد وقلت له يس هيروح جاي منفذ لي الاوامر دي كلها. طيب لو انا قلت له نو، هنقول هنا else وادوس انتر، هنقول هنا كانسل بيساوي true. بعد كده هبتدي اقفل الشرط بتاعي، هنقول end if. طيب تعالى نروح نجرب كده ونشوف لو شغلت كده الفورم بتاعي. لو انا جيت مثلا عايز امسح البيتزا ديت، هنقول هنا حذف الصنف، طلع لي رسالة هل تريد بالفعل حذف البيانات. لو قلت له نو مش هيحذف، ولو قلت له يس حذف البيان بصورة تلقائية من الشيت ومن اليوزر فورم بتاعي زي ما انتم شايفين بالشكل دوت. طيب نيجي برضو هنا على بيان جديد. انا عايز دلوقتي فرضنا مثلا ان انا جيت ابتديت احط بيانات، اي بيانات، وغلطت، بدل ما اقعد انا امسح كده واجي اقعد اعدل، لا انا عايز امسح على طول البيانات من خلال الزر دوت عشان ادخل بيان جديد. هنعملها ازاي؟ هنيجي برضو نخش على تعديل البيانات واجي اخد الجزء الاخير دوت برضو، هناخده كده كوبي ونروح نحطه كده في بيان جديد ونعمل بيست بالشكل ده، بحيث ان احنا لو جينا حطينا اي بيانات بالشكل ده وحبينا نحذف هندوس هنا بيان جديد يروح جاي حذف لي البيانات. بس هنا كود الصنف اتمسح، انا مش عايزه يتمسح، يبقى هنعمل ايه؟ هنيجي كده ناخد الجزء الاخير دوت اللي هو بتاع التسلسل التلقائي، هناخده كوبي ونروح نحطه هنا في بيان جديد في الاخر خالص بالشكل دوت. طيب هنيجي نجرب كده مرة تانية. لو حطيت اي بيانات وجيت حطيت مثلا اي صورة بالشكل دوت، لا انا عايز احط بيان جديد غير دوت، هندوس هنا بيان جديد، مسح البيانات اهيت، اقدر احط بيان جديد زي ما انا عايز. طيب فاضل معانا هنا زر الخروج، هندوس عليه دبل كليك وهنا هنقول انلود مي وندوس انتر. اصبح دلوقتي لو انا جيت شغلت يوزر فورم واحد بالشكل دوت وجيت دوست هنا على اضافة صنف جديد، نقدر نستعلم عن اي صنف ونقدر نعدل اي بيان ونقدر نحذف اي بيان ونقدر نعمل بيان جديد، لا ونقدر نخرج من الشاشة دي خالص زي ما انتوا شايفين بالشكل دوت. طيب فاضل معانا دلوقتي ان انا عايز بقى اظهر صور السندوتشات، عايز اظهر صور السندوتشات في الايميجات ديت واسمائها واسعارها، وبعد كده لما اجي ادوس على اي صنف من دول بصورة تلقائية يتحط لي في الليست بوكس هنا عشان نطلع الفاتورة بتاعته. هنعمل الكلام ده ازاي؟ هو ده اللي هنتعلمه الحلقة الجاية ان شاء الله، عشان وقت الحلقة ما يبقاش طويل والناس ما تملش من طول الفيديو. واتمنى ان انتوا تكونوا استفدتوا حاجة النهاردة جديدة، ويا ريت بقى ما تبخلوش عليا بلايك للفيديو، واللي بيشوفني لأول مرة يعمل اشتراك في القناة، وانتظروني في الحلقة القادمة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.